بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله. القرآن منهاج حياة، هذا هو العنوان، عنوان الدرس. القرآن منهاج حياة. القرآن ذنتسا يغدين جرن أفريذ انتوذرث ذا فريذ السلامة ورثكين داما لدعوة الخير قارن أكون يا ربي ذو فريذ السلامة ورثكين داما أيغر خطر أمذان ما يعرقس وفريذ أذي ضاع. لذلك ذينيمي أمذان يتنادي في فريذ راثي السيوضن أندا يبغى يروح يون ما يبغى يروح ريون بمكان أذي استقسي وذي نادي ذا شو فريذ يقلهان أفريد اللامان أفريد يلهان هذا ثورة ذي الزمانكي خدمن ميم لا تكنولوجي أكيني جي بي اس أي غير جي بي اس باش ذنتسا أكدي سكنن أكدي ورين أفريد نسمي راه كرسي أفريد يقربن يلهان باش تصوض غل فغيه. كلنا يبحث عن الطريق الموصلة إلى الهدف. هناك طريق تؤدي إلى معرفة الله، خطر إذا ضيع الإنسان طريقه إلى الله فقد ضيع كل شيء. وين يعرق وفريد ربي سبحانه ذا شو سدي قران كيني حرشاق سنغي فردان من بعد إما إلا أرسيدي ربي يعرقاس وفريد يعرقاس ولا نوقذهم يعرقوا فريد تولى ذاكي لا نوقذ صاحب الأدب صاحب الطلاسم أحسن من عبر عن حالة التيه والضياع في التاريخ فيما أعلم، لأنه هناك فلاسفة ضيعوا الطرق، فلاسفة عباقرة أرباب البيان فرسان البلاغة أصحاب العقول الكبيرة، ولكن لا يعرفون الطريق إلى الله. تلقى مثلا نقولوا مثلا سقراط ولا أفلاطون ولا أرسطو ولا فلاسفة كبار، تلقى واحدة عجوزة تعرف ربي خير منهم كاع عادي، تعرف ربي تسمى ربي. تقول الملائكة، يقول كاين الملائكة كاينين أدي غلي اللوفان سيدو حكيني زوار نتاس الملائكة على المفهوم البسيط. واحد يطيح وما يتكسرش يقول لك خلاص كاين الملائكة، الملائكة الحفظة. إذن أحيانا الإنسان يكون عنده فكر كبير يسعى اللغة قرآن مع نور السينا ربي يعرقس وفريد غير ربي. حالة التيه والضياع التي عاشها العديد من البشر عبر عنها صاحب الطلاسم شاعر المهجر إيليا أبو ماضي: جئت لا أعلم من أين ولكني أتيت، ولقد أبصرت قدامي طريقا فمشيت، كيف جئت كيف أبصرت طريقي لست أدري، أجديد أم قديم أنا في هذا الوجود، هل أنا حر طليق أم أسير في قيود، هل أنا قائد نفسي في حياتي أم نقود، لست أدري. بعد يبضينك لماذا لست أدري يعرقس وفريد تماما. لذلك الأسئلة المحيرة التي طرحها علماء الفيزياء والرياضيات والفلسفة على وجه الخصوص
لا نجد لها جوابا إلا في الوحي الطاهر فقط. يستقسيني قرانا يجهزن اللغن أنا في ثيري نسن الجواب نسن قوال ربي فقط. بعد هذه المقدمة أقول ربنا عز وجل وهو أدرى بنا، ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. ربي فكير دا اللغن فكير دا العقل، أما أنا العقل وحدس وري الزميرارة أغدي سكن أفريد انتفراث للمحال. أرقى العقول لا يمكن أن تدرك وجه الحق على وجه القطع واليقين. كن يفغي ونسعى الله مقر أسيعرقوا فريد. لذلك العقل نعمة كبرى، النعمة ثم قرن تدي في ربي إيومذان ذي العقل. العقل يقفض ربي أمذان على سائر الموجودات من الجمادات والطيور والحيوانات والأشجار والنباتات. يأتي البشر الإنسان يفضل ربي سبحانه يكفي ندي يخلق برمي السبات ذا العقل. العقل مهم يسعى غزال. ربي سبحانه في القرآن ذكر العقل بوظائفه أكثر من 1000 مرة، أكثر من 1000 مرة، باش نفهم باللي العقل يسعى القيمة. هذايا حذاري ولا قرا أسنكس القيمة غير العقل، لا العقل لا إلا قد يلي ربي إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. سورة آل عمران. في ياسين 36 سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. في سورة الذاريات 49 ومن كل شيء خلقنا زوجين ففروا إلى الله الآية 50. سورة فصلت الآية 53 سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. إذن في سورة إبراهيم أيضا وردت آيات. في سورة الأنبياء الآية 30 ربنا قال أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا، الرتق معنى الضم، ففتقناهما فصلناهما. ربنا عز وجل حينما أراد أن يستقبل الكائنات في الكرة الأرضية هيأ لها أسباب الحياة من هواء وماء وغذاء وإيواء وكساء وأنواع مقومات الحياة. ربي قال أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي. آيات تحرك العقول. سيدي ربي هضرت بزاف تصل الآيات أكثر من 1000 مرة. فاللاغ العقل يسعى القيمة. ولكن السؤال هل العقل قادر يزمر يونس ولا غيس أذي يفهم كل شيء وذي السينا فريد ذاتي السيوطن غير ربي؟ الجواب لا. إلاق الوحي ومقارن النقل. فإذا اجتمع العقل مع النقل تدرك الحقائق قاطبة. العقل والوحي إذن أطاسي استقسيا أن في ثيريريث ذي القرآن نمس فهم يلا العقل سخدميث ويسخدميث فلاح وذي تجارة وذي الحرف إلى آخره وذي الأسترونومي علم الفلك وذي الجيولوجي علم طبقات الأرض وفي الجغرافيا وفي علم النفس. اقرأ ما تشاء استخدم الله غير كنت تبغيه. وربي وفوق كل ذي علم عليم وقل ربي زدني علما. وثم ثملالك ثمسني مثلا ربي ديقر وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. علم العليم وعقل العاقل اختلفا من ذا الذي منهما قد أحرز الشرف
فقال العلم أنا أحرزت رايته، وقال العقل أنا الرحمن بي عرف، فأفصح العلم إفصاحا، وقال بأين الرحمن في فرقانه اتصف، فبان للعقل أن العلم سيده، فقبل العقل رأس العلم وانصرف. أمعنى كني فغوث للحالة إلى قالوا غال سوال ربي شو دينا في سورة الإسراء الآية 9 في 9: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. يوث اللاية في ود كل شيء يوث ربا دي قرأ القرآن الكريم ذن تسا أكون دين جران أفريد نسلامة ورثكين داما وكني عرق راو فريد أتوض مر سيدي ربي بخير وعلى خير أتسيدير مذ المؤمنين واسمث مذ المؤمنين ثم ديث وانت سعديث ثم ربوح الخير أربح نمسفهم ثقي ذي سورة الإسراء. من بعد دسنت اللايات النظام أطاس اللايات مثلا في سورة الجن الآية الأولى والثانية: قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. وقيد الجن عالم الجن عالم آخر استعرفن نسقى القرآن كي ذا عجب يتوليه دولة يهدي دولة يتوليه سافريد الإلهام سافريد الإيمان إلى آخره. أدنو غال سورة الجاثية الآية 18: ربي ثم جعلناك على شريعة، معنى هذا الوحي يحمل شريعة، وسميت أحكام الشريعة لاستقامة أحكامها تشرعيف شرع ربي ذنفي. ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. ونقرأ في قوله تعالى: وأن هذا صراطي أفريد ربي صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. إن شاء الله ورغ عرقني فردان خاطر ميلا عرقنا غير فردان ثرويث البروي. أم بعد في الخاتمة أقول هذه مبادئ عامة قواعد عامة. في التفصيل نبدأ من سورة الفاتحة: اهدنا الصراط المستقيم. نكون نسوثر من كل ركعة سنقرأ ربي والهاغ ربي طفى غفوس والرياغ سكنا غفريد السجمن المستقيم الصواظا. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. أنو وقذ الذين أنعم الله عليهم من هم هؤلاء؟ وقذقي ربي ولها سافري ذي السجمن المستقيم ذا فريد الذين أنعمت عليهم. ثلاثين ريفيرونس مرجع من هم الذين أنعم الله عليهم؟ أربع أصناف. الصنف مزورود الأنبياء والسن الصديقين وثلاثة الشهداء أقلغ ساقي ليلة أول نوفمبر الخالدة باش هذا نزر الذين جاهدوا المحتل الفرنسي انطلقوا من هذا القرآن. قارن الله أكبر وين يموتن سمانس الشهيد. جنرالات فرنسا كان اللي يكتب يوميات يقول لك أين غيقر حناطاس مثل يمات سعيون ميس نغاث فرنسا يوينتيد ذي الشهيد يوينتيد يونيك ساعة يونيك ساعة ماشي طاس يموت أمشي السوالن الشهيد يرنا ذا شو تخدم أسرفذ الزغاريد ثغراثي تسلوليو يون جنرال السقسا هيون إلي سمك تمطوثاقين نغاية سميس يرنا تسلولو فرح
ذا شو سينا إنيس غاس تسعيون أمعنا تزرى باللي ميس يموت هذا يروح غير الجنة. وعد الله حق. إمي تفرح ميس يروح الجنة وين فرحا أسلولو الزغاريد الفرح، لأنها تعلم أن شهيدها إلى الجنة مقره في الجنة، وهذا وعد الله، ووعد الله حق، ومن أوفى بعهده من الله. ولاش ولا يوفي العهد يسمى ربي سبحانه. لذلك الشهداء سعني يكونوا سعيف من الروح فكان سيوذ من ربي ناند الله أكبر اطفن ذي ربي دي لا طورتور دي العذاب سمحتي والسنة عدم الزراد ديال مركز العذاب مركز التعذيب. والله لا يطاق الرؤية، لا تطاق الوسائل المستعملة في التعذيب. شو استخدام فرنسا باش تعذبي مذانا أدخل من تريسيتي الصابون الكلاب. لا إله إلا الله محمد رسول الله. ذي لا إله إلا الله قيثني ثبت ربي سبحانه ماشي سهل يونا ذي قافل العثافة منا ذي رقازل ولا ثلاوينا ميوعني يون وقاذنا ذي الزنزني في الحرمة يسنغ هذه في كافوس ذي ثمورثيس أسقال لا إله إلا الله لا إله إلا الله. أما كنت يوسف اللي فيلم اللي ثوري موت واقف يا علي أما السواد الودي ساكن الثبات ذا ربي ذي القرآن الناد في سورة إبراهيم الآية 26 يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. الثبات ذا ربي هديف كان الرذا حاجة نظام ربي وعد الجنة ربي دي ساكن القوة سرقة بالبنادم. لذلك يتمثل نذكرهم باش دنيني الجزائر أمانة الشهداء نكون الدور غاسا الحرز لا أمانة ذايا دورنا أن نحافظ على أمانة الشهداء فقط حاجة بسيطة، ولكن الوفاء صفة عزيزة. لذلك رب سبحانه وتعالى الذين أنعم الله عليهم 4 أصناف. سورة النساء الآية 69 من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. رجال ربي ذي رفيق ننسى إن شاء الله أو رغي عرقو بريد إن شاء الله رجال ربي ثمديثنا تسمر بوحث تسعديث هذي يرحم ربي الشهداء النار وتحفظ ربي المجاهدين النار إموضانثني شفو ربي وقاد يموتنا ثلاث عفو ربي كون واكن مثلا ما كن يفكر ربي الجهد نزمورث أو كن يفكر ربي ثزمر نزمورث أي تبغى يقضى أي تقاد يقضى أو كن يفكر ربي السر ذي سر ثلاثا السر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.